أنا أقرأ برواية حفص عن الإمام عاصم الكوفي رحمه الله تعالى من طريق الهاشمي عن عبيد بن صباح من كتاب الشاطبي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد نجينا بني إسرائيل من العذاب من فرعون إنه كان عاليا من المسرفين. ولقد اخترناهم على علم على العالمين. وآتيناهم من الآيات ما فيه بلاء مبين. موتتنا الأولى وما نحن فأتوا بآبائنا
إن كنتم صادقين. أم خير أم قوم تبع والذين من قبلهم أهلكناهم أهم خير أم قوم تبع والذين من قبلهم أهلكناهم إنهم كانوا مجرمين. وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما ما خلقناهما إلا بالحق ولكن أكثرهم لا يعلمون. إن يوم الفصل ميقاتهم أجمعين. يوم لا يغني مولى عن مولى شيئا ولا هم ينصرون. يوم لا يغني مولى عن مولى شيئا ولا هم يوم لا يغني مولى عن مولى شيئا ولا هم ينصرون. إلا إنه هو العزيز الرحيم.
بسم الله الرحمن فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر صدق الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كلا إذا دكت الأرض دكا دكا وجاء ربك والملك صفا وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى يقول يا ليتني قدمت لحياتي فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا على النفس على ابن غلام الفرس على ابن داود وعلى ابن الدوس وعلى ابن الزيات وقال على الزاني وقال الزاني على الشيخ وعن ابن غلقون على الهاشمي على الإسماعيلي على ابن محمد عبيد بن صباح على إمام الكوفة عمر أبي بكر عاصم بن أبي النجود الأسدي مولاهم الكوفي وقرأ الإمام عاصم على أبي عبد الرحمن السلمي رحمه الله تعالى على عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه على إمام المرسلين وخاتم النبيين محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم عن جبريل عليه الصلاة والسلام عن اللوح المحفوظ عن رب العالمين.